والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأزلا لا إله إلا الله.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعزيلا لا إله إلا الله.